يمه يمه خدك ضريح يصير وتبوسه شفه، والشافك من بعيد من كل شي يشفه. أم طيبة وما تحب كسر الخواطر، أم يا فدوى لقلبها لو شعر تترس دفاتر. أم هيك كانت ببطنها تقول هذا وليدي شاعر. أم لو أحتاج شغله بساعة يمه تقول له حاضر. أم لو مرض يجبيه ينقلب شفها سواتر. أم لو واحد يغثني تصير كان هدت عشاير. أم لو تلقانا صافن تقول عدها الكون حاير. أم لو جوعانة قلها ما يدمعها يصير خاثر. أم لو بالجيش قائد وعلي تسكت عساكر. أم ما تختاض مني حتى لو وياها قاصر. أم لو تبقى عليها تلولي هم للهوى الطاير. أم لو قلها يا يمه كلها صوت تصيح تامر. لو دمع بعيوني تلقى شلون زينب عدها عاشر. لو دمع بعيوني تلقى شلون زينب عدها عاشر. أم ربتني على حيدر صير حوك وزلمة شاطر. أمي لو تدعب قلبها، أمي لو تدعب قلبها تطلق بتوم اللي عاجر. أم حتى الله يحبها وشوفها يكحل النواظر. أم نور ورحمة الله ويا طريق الجنة باكر. أم نور ورحمة الله ويا طريق الجنة باكر، ويا طريق الجنة باكر. وانا بليات جرح شلون ينطاب، قلب مقفول باسمك صعب ينطاب. اللي يجي غيرك اقول له وين يلطاب، نقاطه وسيطرة وتفتيش بيه. بقلم الشاعر الحسيني أحمد محسن العتابي. التوزيع والبث الشبكي الخادم حيدر هاجر. حيدر هاجر.